السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم حبايبي؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. ان شاء الله فيديو النهاردة هنعمل دونات على شكل وردة بطريقة سهلة جدا وبسيطة جدا، وكمان من غير زبدة ومن غير سمنة. هنعملها بمعلقتين زيت بس، هيدينا كمية حلوة جدا من الدونات اللي على شكل وردة ده. اقتصادية جدا وسهلة وبسيطة ومش هتاخد مننا وقفة كتير في المطبخ. يلا بينا كده نسمي الله ونصلي على الرسول وندخل على طول في الفيديو. في بولة كده احط معلقة كبيرة من السكر، وكمان نص معلقة كبيرة من الخميرة، اي نوع خميرة متوفر عندي. وهنزل عليهم بكوباية من المية الدافية وكمان نص كوباية من الحليب الدافي. المكونات بتاعتنا النهاردة مفيش اسهل ولا ابسط منها. هقلب كده كل المكونات دي كويس قبل عشان ادوب الخميرة دي قبل ما انزل بالدقيق. هي دي كل المكونات بتاعتنا، هنزل عليهم من 4 ل5 كوبايات كبار من الدقيق. طبعا نخلاه كويس، وهبدأ احط الدقيق شوية شوية زي ما احنا متعودين، لان كل دقيق بيختلف من التاني على حسب كمية السوائل اللي بيقبلها. حطيت كده جزء من الدقيق وهبدأ ان انا احط الجزء التاني. وزي ما قلنا كده هنحط الدقيق شوية بشوية، وكمان نوعية الدقيق بتاعتكم يمكن ان هي تاخد كمية اقل من دي او كمية اكتر بالشكل ده. لو عايزين تعملوا نص الكمية تعملوها، مفيش اي مشكلة، بتعمل لكم برضو كمية كبيرة جدا. هشيل بقى كده الاسباتيولا من العجينة، وهبدأ ان انا انزل عليها بمعلقتين كبار من الزيت او السمنة او الزبدة المتوفر عندك، لكن النهاردة انا عملتها بالزيت لان هو ده اكتر حاجة بتكون متوفرة عندنا في اغلب الاوقات في المنازل. هبدأ كده ان انا اعجن العجينة دي كويس جدا بايديا. بتكون طرية وبتلزق كده شوية، لكن بتسيب ايدينا لان طبعا احنا بنخدمها كويس في العجين. بنغطي العجينة بتاعتنا وبنسيبها في مكان دافي لغاية لما يتضاعف الحجم بتاعها ويكون بالشكل اللي هتشوفوه دلوقتي. طبعا لو احنا في الصيف العجينة دي هتاخد حوالي نص ساعة او تلت ساعة علشان توصل للشكل ده، لكن لو احنا في الشتاء ممكن تاخد نص ساعة ساعة عفوا، علشان توصل للحجم وطريقة التخمير او شكل التخمير ده. هنبدأ نهبط العجينة بتاعتنا وننزل بيها على الرخام. وزي ما اتفقنا ان العجينة بتاعتنا طرية وبتلزق شوية في الايد، وهتعرفوا دلوقتي العجينة بتاعتنا احنا سايبينها طرية كده ليه. ده او دي كمية العجين بتاعتي ما شاء الله كمية حلوة جدا. بحط رشة دقيق بسيطة كده وببدأ ان انا اقسمها لجزئين علشان اعرف اشكلها او اشتغل فيه. هبدأ كده ان انا اعمل العجينة دي لرول كبير كده علشان ابدأ اقطع لقطع صغيرة جدا زي ما انتوا شايفين. هاخد بقى كده كل قطعة من العجين اللي انا مقطعينها دي، وهبدأ ان انا اشكلها قدامكم علشان ما اطولش عليكم الفيديو. نبدأ ان احنا نكورها بالشكل ده، وبنجيب طبعا احنا في الطريقة دي هنحتاج لورق. تقدري تستعملي ورق زبدة لو متوفر عندك، او ورق من بتاع كراريس تكون بتاعة الولاد، لكن تكون نظيفة ما يكونش عليها كتابة ولا اي حاجة. ونبدأ ان احنا نقطعها بالحجم الصغير ده ونرص عليها الكور بتاعتنا اللي احنا عاملينها. انا عامله كام شكل لو تاخدوا بالكم، لو ركزتوا هتفهموا الطريقه، لان هي مش صعبه خالص، هي سهله جدا، وكمان شكلها بيكون حلو جدا على شكل ورده كده وبيعجب الاطفال كتير. فتقدروا بقى كده تعملوها في اعياد الميلاد او تعملوها كتحليه سريعه كده، حاجه تبسطوا بيها اطفالكم. هبدا ان انا اكور كده كل العجينه وابدا ان انا احطها او ارصها كده جنب بعضها على الورق. العجينه بتلزق وانا سايباها بتلزق، وقلت لكم هتعرفوا دلوقتي. وتلزيق العجينة ده هيساعدني ان كل الكرات دي تلزق في بعضها وتديني شكل الوردة بعد العجينة ما تخمر، ولما احطها في الزيت عشان اقليها ما تفكش من بعضها. طبعا عملت كل الكمية ورا الكاميرا علشان وقت الفيديو ما يكونش طويل عليكم. بالشكل ده انا قسمت العجينة لنصين، اخدت نص منها عملته دونات على شكل وردة بالشكل ده، والنص التاني كنت عملت بيه صنف حلويات تاني هبقى اعرضه لكم ان شاء الله، وتقدروا كمان تعملوا بيه مخبوزات.
طبعا هنغطي على الدونات دي ونسيبها لغاية لما تخمر ويتضاعف الحجم بتاعها على حسب طبعا المكان اللي انتي بتخمري فيه. وبعد العجينة بتاعتي ما بتخمر ببدأ ان انا انزل بيها في زيت ويكون ساخن، ما يكونش ساخن جدا، يعني يدوب الزيت كده يكون سخن حاجة بسيطة، وبنبدأ ننزل بالعجينة بتاعتنا. بتتشال بكل سهولة من على الورقة، ولو ما اتشالتش بتنزلوا الورقة كده في الزيت وتبدأوا ان انتوا تشيلوها بالمساكة دي. لكن الطريقة دي صراحة لقيتني ان انا بهدر كمية زيت كتير، فبدأت ان انا اخلع الدونات دي كده بايديا من على الورق واحطها علشان محطش او محطهاش بالورق بتاعها وتهدر معايا كمية زيت كتير. بالشكل ده اول ما بتاخد لون ذهبي كده خفيف، بنبدأ ان احنا نقلبها على الجنب التاني وتاخد اللون الذهبي الجميل ده وبنطلعها. وطبعا كل ده على نار متوسطة مش حامية علشان تستوي من جوه. وده شكل الدونات بتاعتنا، شايفين ما شاء الله طرية جدا وهشة جدا، وكمان من غير زبدة ومن غير ما نحتاج لمكونات كتير. جربوها ان شاء الله هتعجبكم، ويكتبوا لي تحت في الكومنتات لو وقفت معاكم اي حاجة. اشوفكم على خير في فيديو تاني، مع السلامة.